وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، فأولا أنا أحبكم في الله، ومنذ فترة طويلة ونحن نقول أن على الساحة طلبة علم كثيرون ودعاء أكثر وعلماء كثيرون أيضا، ولكن المربين قليل، فنحتاج إلى إعداد طائفة المربين. المربي ليس شخصا يخطب الجمعة أو يعطي درسا، وإنما المربي وظيفته أنه يجلس يستقبل من هم في أول طريق الالتزام، من يريدون الهداية ومن يريدون طلب العلم، فيبدأ معهم بتزكية نفوسهم. جلسنا الجلسة الأولى منذ أسبوعين، على مدار أسبوعين، لإعداد منهج مبسط من خلال المدرسة الربانية للتربية. فاخترنا مجموعة من الكتب بالترتيب والتدرج. الكتاب الأول كيف أتوب، بعد منه الجدية في الالتزام، وبعد منه قصة الالتزام والتخلص من رأس الجاهلية، بعد منه أصول الوصول، وبعد منهم إلى الهداتين. قلنا أهم صفة في المربي إنه يبقى غير متطلع وغير متشوف لحب الظهور. ما هواش عايز يبقى شيخ. أهم شيء في المربي إنه مش عايز يبقى مشهور ولا معروف، مش متطلع إنه يخطب جمعة ولا يدي درس ولا يظهر في التلفزيون ولا يبقى يخرج له كتاب، وإنما هو محب للخمول والخلوة، الستر. كمان عايزين نقول إن المربي صفته إن هو لا يستطيع أن يزكي الناس إلا إذا كان هو نفسه مزكى، ذو نفس مزكاة، ذو نفس طيبة. ولذلك أنا مش هقدر أعالج في المريض اللي جاي لي. يعني أحد المربين بعت رسالة النهارده بيقول إيه؟ إن أحد الناس اللي بيعالج معهم في كسل، ومع الكسل عجب، معجب بنفسه وشايف إنه كويس. إزاي أقدر أعالج فيه الصفتين دول؟ فهنقول إن هو لا يمكن إنك أنت تقدر تعالج فيه الكسل وأنت أصلا كسلان، ولا تعالج فيه العجب وأنت معجب مغرور. فلذلك أحيانا بنقول إيه، ولازم نعتقد هذا اعتقادا جازما، إن مش كل الناس ينفع لهم علاج واحد. حتى في الطب العادي مش كل اللي بطنه بتوجعه ينفع ياخد فلاجيل مثلا، يعني لا، وإنما كل إنسان بيحتاج علاج معين. فلذلك بنقول إنك أنت لما عالجت في نفسك الكسل والعجب، مش شرط العلاج اللي أنت عالجت بيه نفسك ده ينفع مع الشخص ده. والمربي زي الطبيب، والطب عادة بيسموه إن هو علم التجربة. الطب ده تجريبي، بيأتي بالتجربة. فتلاقي أصلا الأطباء بيجربوا الدواء ده ويجربوه ويجيبنا. فلذلك دايما بنقول إن الأصل في التربية الصبر. الصبر، الوقت جزء من العلاج. فلا بد ان الامور دي تحتاج انها تاخد وقتها
وتاخد وقتها بالراحة في مدة كافية. عندنا أصل من أصول التربية، أصول الفقه التربوي: واحد، أعطي لفترات التحول وقتا كافيا. أعطي لفترات التحول وقتا كافيا. إن إنسان كان مدخن وبطل تدخين، لازم أديله الفترة دي بتحن نفسه فيها للتدخين على طول، فترة طويلة على ما يألف حياته الجديدة ويبطل. لازم طول الفترة الأولانية اللي هو تاب فيها وأقلع عن هذه المعصية لازم أديله البدائل. وعدته إن هو في إيده سجارة كل شوية يطلع علبة السجاير، دي بتبقى من نفس العلة، إنه يطلع علبة السجاير ويطلع منها سجارة ويقفل العلبة ويحطها في جيبه ويولع الولاعة ويشد نفس. مش التدخين، مش الدخان اللي دخل جوه بقه أول لذة، لا، ده أول لذة اللي هي إيه؟ تطليع علبة السجاير. فأبدأ وأنا بعالج لازم أحط كل مرحلة من المراحل دي في سكة علاجي. إن تطليع علبة السجاير هيطلع بداله، هيبقى في جيبه بدل علبة السجاير مصحف. هو كل فترة يحط إيده على جيبه عشان يطلع علبة السجاير، يقوم يلاقي إيه؟ مصحف، يقول لا إله إلا الله. وهحط له في جيبه الثاني كتاب حصن المسلم الصغير ده، بس يحط ايده. لو هو مثلا ايه، ما احنا هنلاقيه في البدايه مش سهل ان يحط ايده يلاقي المصحف يقوم يطلع المصحف ويقرا فيه. مش شرط ان هو هيطلع المصحف ويقرا فيه، فانا احط له الكتاب الثاني اللي اسمه ايه؟ حصن المسلم، يطلع برضه ويفره يلاقي فيه ذكر يعجبه يقوله. فاهم ازاي؟ نفس الحركه بتاعت ايه؟ الشفطه دي اعلمه يبقى معاه سواك. السواك ده برضه ممكن ايه؟ يديله بديل، يديله نكهه ريحه السواك، وبدله السواك ده كل يوم وكل يومين عشان تفضل ريحه السواك ده في ايده في بقه موجوده. لازم من لوازم المربي الفطنه، والفطنه دي من الصفات اللي العلماء ذكروها في صفات الانبياء، الصفات او الشروط اللازمه اللي بالاستقصاء عرفت في كل الانبياء. لابد ان يكون الفطنه اللي هي الذكاء والفهم، يبقى لماح، يبقى مدرك، ما يضحكش عليه، لا يخدع، لا ينكر به، يبقى فاطن ذكي، سريع البديهه. لازم المربي يبقى كده، بحيث ان العاصي ما يضحكش عليه، ما يلعبش بيه. وانما العاصي يبقى عارف ان المربي ايه؟ فاهمك. وممكن احيانا بيتسم المربي، مش احيانا، لازم يتسم المربي بخلق التغافل. اكتبوا الحاجات دي لان الحاجات دي مش مكتوبه عندي. صفات المربي او الصفات اللي لازم توافرها في المربي: التغافل. قالوا ايه؟ ليس النبي بسيد في قومه لكن سيد قومه يتغابى. يتغابى يعني ايه؟ يتغافل، يعمل فيها مش واخد باله. يعني احيانا هتصدر حركه من العاصي اللي عايز يتوب ده وهفوتها، انا شايفها وكشف وعارفه، بس هفوتها بمزاجي. بس احيانا احتاج ان انا اوري له ان انا ايه؟ انا واخد بالي، انا شفته بس هفوتها من غير ما اعاتبه فيها ولا حاسبه عليها. ما نعملش زي فلان من الدعاة اللي قال ايه؟ معلش يصلي الفجر مره في الاسبوع وبعدين مرتين في الاسبوع. الكلام ده كلام فارغ. ترك صلاه واحده حتى يخرج وقتها متعمدا فهو كافر. ما ينفعش ان انا اتساهل في الامور دي ولا اتغافل عنها، وانما لابد ان انا اتوجه اليه. يعني دي بعض الشروط اللي خطرت على البال الان عشان نراعيها. وكلما اتى شيء، احنا اتفقنا في الاسبوع الماضي ان احنا هنبدا مع بعض ندرس كتاب كيف أتوب دراسة يعني مش قراءة، مش هنقعد نقراه. احنا بنقول كده ان التوبة وظيفة العمر.
يعني التوبة مش، احنا بنتكلم في مدارج السالكين ان المنزلة الاولى المنازل اليقظة، وبعدين الفكرة، وبعدين البصيرة، وبعدين العزم، وبعدين المحاسبة، وبعدين التوبة. ما بنقولش كده، بنقول ان التوبة مش مرحلة الانسان بيتوب ويبقى عدت مرحلة التوبة وينتقل للي بعديها، وإنما بنقول إن التوبة بتظل معاه طول العمر، وظيفة العمر. قال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. قال سبحانه وتعالى وتوبوا إلى الله جميعا. فدي فكرة كويسة قالها أحمد، نكتبها برضو. نمرة واحد أن كتاب كيف أتوب ليس مرحلة تمر وينتهى منه وينتقل إلى غيره، وإنما ينتقل به إلى غيره. الحمد لله الذي لا ناقض لما بناه ولا حافظ لما أفناه ولا مانع لما أعطاه ولا راد لما قضاه ولا مظهر لما أخفاه ولا ساتر لما أبداه ولا مضل لمن هداه ولا هادي لمن أعماه. سبحانه أنشأ الكون بقدرته وما حواه ورزق الصون بمنته ومنه من والاه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. سبحانه أنشأ الكون بقدرته وما حواه ورزق الصون بمنته ومنه من والاه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. سبحانه خلق آدم بيده وسواه وأسكنه في حرم قربه وحماه وأمره كما شاء ونهاه، ثم أجرى عليه القدر بموافقته هواه فنزعت يد التفريط ما كساه، ثم تاب الله عليه فرحمه واجتباه وحاله ينذر من يسعى فيما اشتهى. يا شيخ أحمد إنك أنت تشكل واحنا ماشيين كده، عشان لو قريت مع الراجل اللي جاي لك هيبدأ في البداية تعرف تقرأ على الأقل تشكل آخر الكلمات. طرد إبليس وكانت السماوات مأواه فأصمه بمخالفته كما شاء وأعماه وأبعده عن بابه للعصيان وأشقاه، وفي قصته نذير لمن خالف الله وعصاه. ألان الحديد لداود كما تمناه يأمن لابسه من يلقاه، ثم صرع مصانعه بسهم قدر ألقاه، فلما تسور المحراب خصماه أظهر جدال التوبيخ فخصماه، وظن داود أنما فتناه. ذهب ذو النون مغاضبا فالتقمه الحوت وأخفاه، فندم لما رأت عيناه ما جنت يداه، فلما أقلقه كرب ظلام تغشاه تضرع مستغيثا ينادي مولاه إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه. أحمده سبحانه وتعالى. تعالى ربنا سبحانه وحاشاه أن يخيب راجيه وينسى من لا ينساه. أخذ موسى من أمه طفلا ورعاه فساقه إلى حجر عدوه فرباه، وجاد عليه بنعم لا تحصى وأعطاه، فمشى في البحر وما ابتلت قدماه. وتبعه عدوه فأدركه الغرق ووراه، حتى إذا قال آمنت إذا جبريل بالطين يسد فاه. وكان من غاية شرف موسى ومنتهى أنه خرج يطلب نارا فنادى يا موسى إني أنا الله. شرف أمته شرفا بما أولاه، فقال ربنا لهم وأني فضلتكم على العالمين ولكن جئنا بكنتم خير أمة أخرجت للناس أخذنا فالحمد لله. خلق محمدا صلى الله عليه وسلم فاختاره على الكل واصطفاه صلى الله عليه وعلى آله
وصحبه وسلم، وقربه منه حتى كان قاب قوسين وأدناه، فأوحى إليه من سره وكلمته ما أوحاه، ووعده المقام المحمود، فاللهم بلغه منى. الحمد لله الذي دلنا بنبيه عليه وعرفنا، وأجلنا بالقرآن العظيم وعلمنا، وهدانا إلى بابه بتوفيق أودعناه. أحمده سبحانه حمدا لا ينقضي أولاه ولا ينفد أخراه، فالحمد لله الحمد لله الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله على محمد ما تحركت الألسن والشفاء، وعلى آله وصحبه صلاة دائمة تدوم بدوام ملك الله، ثم سلم تسليما كثيرا. أما بعد، ففي جلسة مناجاة مع النفس ومحاسبة لها على تفريطها، سألت نفسي وسألتني: كيف تعرفين الله وتقرين بنعمه عليك ظاهرة وباطنة، ثم تبارزينه بالمعاصي في الليل والنهار؟ وقلت لها: أما تخشين الخسف؟ أما تخافين العقاب؟ وقلت لها: ألا تتوقين إلى الجنة بحورها وحريرها ونعيمها الذي لا ينفد؟ ألست تهربين من النار بسمهريرها وأغلالها وعذابها الذي لا ينتهي؟ ثم قلت لها: اختاري. فقالت: أتمنى يوما أتوب فيه إلى الله. فقلت لها: أنت في الأمنية فاعملي. قالت: فكيف؟ صف لي الطريق وبين لي العقبات، قل لي كيف أتوب. أخي التائب، لابد أن تعلم أن أول الطريق وقفة، والسير في الطريق عمل، وزاد الطريق توبة. واعلم أن الموت يأتي فجأة. يقول تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون، واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون، أن تقول نفس يا حسرة. عايزين نتعلم في قراءة الكتب، ونعلم التائب المتربي إن أهم حاجة في قراءة الكتاب إنك تقرأ آيات القرآن. بعض الناس لما بيجي يقرأ المصحف، يقرأ في الكتاب ويلاقي آية يقوم يعمل إيه؟ يعديها. يعني يبص كده: واعلم أن الموت يأتي فجأة، يقول الله تعالى: قل يا عبادي، واعلم أخي التائب أنك تطلب السعادة. غلط. لعلك أنت ما بتستفدش من القراية دي إلا ثواب قراءة الآية. قراءة الآية بتاخد على كل حرف 10 حسنات، وقراءة كلامنا ما بتستفدش حاجة، ما بتاخدش فلوس، ما بتاخدش قصدي حسنات عليك. الحسنات اللي أنت بتاخدها، شوف الحسنات اللي أنت بتاخدها على قراءة القرآن. عشان كده عايزين نعود التائب ونعود الراجي ونعود الملتزم. أهم حاجة قراءة القرآن، إنك تقرأ الآيات، إنك تقرأ الآية وتقرأها على مهلك وتتدبرها وتشوف إيه المقصود منها. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا بس إنه هو الغفور الرحيم، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون، واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة. عايزين برضو نعلم على ثم لا تنصرون، ونعلم على بغتة.
أن تقول نفس يا حسرتا، علم على يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني، علم لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت، علم على واستكبرت وكنت من الكافرين. فالتوبة أخي التائب هي ملاك أمرك، هي مبعث حياتك، هي مناط فلاحك. ما زلت بكلمه ببساطة إن هو لسه مبتدئ، مش عايز أقول له بقى إيه إن يا عبادي دي إن مقام عالي، عايز أمشي لسه في مقامه برضه. لأن شر ما يصاب به التائب في أول الطريق الغرور. إحنا قلنا إيه؟ إن التائب في أول الطريق ربنا سبحانه وتعالى بيدوقه، بيكرمه، بيدوقه حتة أنس وشوية شوق وشوية حب. ربنا بيديله ده في البداية، لكن ده كله بيروح بعدها مباشرة. مش عايز أعيد كل الكلام اللي قلناه قبل كده. إن قلنا كده زي ما أنت تروح عند البقال وعايز يدوق، يقول لك دوق حتة الجبنة دي، دوق حتة الحلاوة دي، دوق الزيتونة دي، فدوق بس. لكن لو قلت له اديني كيلو يقول لك ايه؟ ادفع. فعشان كده ربنا سبحانه وتعالى في اول الطريق بيدوق التائب ايه؟ لذة الانس بالله. لكن اذا اراد انه يعيش الانس يحتاج انه يجيب الانس ده بايه؟ بعمل. كل المعاني اللي في اول الطريق دي بتروح. عشان كده كله في الاول له شره. فبيبدا وهو حاسس ويقول لك انا كنت في اول التزامي طاير. كل ده راح ليه؟ لأنه ما عملش. لو عمل كان طار. احنا خدنا الحتة دي دلوقتي، هنكتفي على كده. وفهمتوا طريقة العمل في الكتاب ازاي. ماشي؟ عايزين الأسبوع الجاي يا عم الشيخ أشوفك أنت اشتغلت في الكتاب كده.